أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سبحان الله سبحان الله. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله ما شاء الله ما شاء الله. الرحمن علم القرآن. سبحان الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. سبحان الله. سبحان الله سبحان الله. ما شاء الله ما شاء الله. سلامت سلامت رہے. سلامت. سبحان الله سبحان الله. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله سلامت رہو. ما شاء الله. واہ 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 ما شاء الله. سبحان اللہ سلامت رہو. والنجم والشجر سبحان الله سبحان.
क्या बात है والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل सदा जियो والحب خلق الإنسان من صلصال كالفخار وخلق رب المشرقين ورب المغربين فبأي ربكما تكذبان صدق الله